السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا ام جراند 2015 هنركب فيها شاشة 7 بوصة M19 من شركة ادريان اهو، اول شاشة اسمها ادريان M19. دي الوصلات من ورا AVN و AV اوت وكاميرا فرونت ورير امامي وخلفي يعني، ووصلة صب ووصلة صوت، والفيشة بتاعت العربية الكهرباء واشتكوا السماعات. ده الريموت بتاع الشاشة، وده الكتالوج، وده ضمان سنة برضو، ضمان سنة. دي الفيشة كهرباء وصوت هنركبها على الفيشة اللي موجودة في العربية اهي. وده بلوتوث الشاشة اهو كده، بلوتوث موسيقى وتحمل الاسامي. لازم نجرب كل حاجة كده. هنخش على اللوجو، هي العلامة ام جراند، مش هنلاقي طبعا العلامة. فهنحط في علامة فوق كده، علامة عربية هنحطها في اللوجوهات بتاع الشاشة اهي من فوق اهي. هنختار العربية لان مفيش علامة الام جراند، بدل ما يكتب كلمة ادريان، حاجة تغيير يعني. تمام، نقفل ونفتح كده هتظهر علامة العربية اهي. العربية اللي اخترناها بوجاتي. وادي البلوتوز، زي ما قفلنا على البلوتوز يرجع على البلوتوز تاني. الفريم بقى في التقفيل، خلي بالكوا بقى، هو في قافل من تحت وفوق لا اهو، 3 جناب ومن تحت لا. بنعمل ايه بقى؟ بنمسك الفريم اهو زي ما انتم شايفين، بشيل جنب واحد بس من الفريم كده. احنا بنقفل اهو، هوريكم ازاي شلنا جنب واحد اهو، بقى 3 اهو، 3 اجناب بس لان تحت مقفول. ونركب كده مفيش اي فراغ حوالين الشاشة كده. تمام، الشاشة كده راكبة صح اهو. تفتح يظهر لك اللوجو طبعا مع التقفيل الصح اهو، كل حاجة مظبوطة كأنه بتاعها بالظبط اهو. بتشيل جنب من ال3 اجناب ويركب الفريم عادي كده. احنا بنوصل الميرور لينك زي ما قلت لكم قبل كده، في برنامج اسمه اوتو لينك، هسيب لكم الرابط بتاعه في نهاية الفيديو. تمام، وفي الشرح برضك هسيب لكم الرابط بتاعه اهو. كده احنا بنشغل اي فيديو من الموبايل عن طريق الكابل. الاندرويد بس هو اللي فيه ميرور لينك بدون كابلات، عن طريق واي فاي او الواي فاي دايركت اهو. كده احنا مشغلين على الموبايل، مش من الفلاشة، من على الموبايل اهو. وتفتح الصورة، تفتح الصورة معاك تبقى مالكة الشاشة كلها اهو. كده الشاشة كلها فيديو. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ركبنا شاشة النهاردة 7 بوصة M19 ادريان في ام جراند 2015، ونشوفكم في فيديو جديد.